السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. هنتكلم النهاردة على واحد من أهم المواضيع اللي مهم جدا أي حد هيتخصص في المجال ده إنه يكون ملم بيها، وهي الفيكتور داتا والراستر داتا. وطبعا زي ما احنا عارفين إن البيانات في الجي اس بتكون عبارة عن نوعين، إما بيان مكاني وده بيعبر عن الظاهرات الموجودة على سطح الأرض، وإما بيان وصفي وده بيكون عبارة عن جداول بتوجد فيها البيانات اللي لها علاقة بالبيان المكاني وبتوصفه، وعرفنا ده في الدروس اللي فاتت. طيب لو جينا للبيان المكاني، البيان المكاني بينقسم إلى نوعين في الجي اس، إما أن يكون بيانات خلوية راستر داتا، أو بيانات اتجاهية فيكتور داتا. طيب الراستر داتا بيكون عبارة عن صورة، الصورة دي بتتكون من مجموعة من البيكسلز أو الخلايا. الخلايا دي بتكون شبكة، إما أن تكون الشبكة ديت في شكل مربعات أو في شكل مثلثات أو على شكل أشكال مسدسة. طيب الشكل الشائع للشبكة ديت بيكون المربعات، زي أي صورة موجودة على الكمبيوتر. لو جيت عملت زوم إن لحد ما أوصل لآخر زوم عندي، هلاقي إن ظهرت عندي شبكة من المربعات. هو ده بالظبط نموذج الراستر، وهي دي بالظبط شبكة الخلايا اللي بتتكون منها. طيب لو جينا لنموذج البيانات المتجهة الفيكتور داتا، وده بيكون عبارة عن الشكل الرمزي اللي بوقع بيه ظاهرات سطح الأرض داخل برنامج الجي اس، فبيكون عبارة عن نقطة أو خط أو مضلع. زي الصورة اللي قدامنا كده، هنلاحظ إن النقطة في نموذج الفيكتور بتكون عبارة عن بيكسل في نموذج الراستر، وكذلك الخط لو همثل بيه ظاهرة على سطح الأرض وليكن طريق، هلاقي في النموذج الفيكتور بيكون على هيئة خط زي اللي قدامنا كده، وفي الراستر بيتحول الخط دوت لمجموعة من البيكسلز بجانب بعضها بتكون لي الخط بتاعي. ولو جيت مثلت بيان عندي زي الأقاليم أو المحافظات، فهمثله في صورة مضلع، فهلاقيه بيظهر في النموذج الفيكتور بهذا الشكل، والنموذج الراستر بيتحول الشكل لمجموعة من البيكسل بجنب بعضها بتكون الشكل عندي. طيب لو جينا للطريقة اللي بيعتمد عليها في تمثيل البيانات في كلا النموذجين، فنموذج الراستر بيعتمد في تمثيل بياناته على الشبكة أو الخلايا، أما النموذج الفيكتور فبيعتمد في تمثيل بياناته على الإحداثيات، فكل نقطة ليها خط طول ودايرة عرض. طيب لو عندي نموذج الراستر بيتكون من مجموعة من الخلايا، فالخلية الواحدة ليها أبعاد طول وعرض. مثلا لو كانت عندي أبعاد الخلية في صورة بتغطي سطح الأرض 10 متر في 10 متر، معنى كده إن الصورة ديت دقتها 10 متر، ومعنى كده إن مساحة الخلية 100 متر مربع، أو بمعنى تاني إن الخلية بتغطي مساحة من الأرض قدرها 100 متر مربع. فكل ما أبعاد الخلية بتصغر، كل ما جودة الصورة بتكون أحسن. لو أنا عندي صورة أبعاد الخلية في الصورة ديت 10 متر، وكان إجمالي الخلايا اللي في الصورة 1000 خلية. طيب لو نفس الصورة بس أبعاد الخلية 1 متر في 1 متر، معنى كده إن الصورة هيصبح فيها عدد 10 آلاف خلية بعد ما كان فيها 1000 خلية، فمعنى كده إن جودتها هتكون أوضح بكتير وأحسن بكتير من الأول. فكلما زاد عدد البيكسلز زادت جودة الصورة. طيب البيانات الاتجاهية بقدر أمثلها في صورتين، صورة ثنائية الأبعاد باستخدام بعدي الإكس والواي، وفي صورة ثلاثية الأبعاد باستخدام بعد الزد اللي هو الارتفاع، وبقدر أمثلها في صورة نقطة أو خط أو مضلع، وعرفنا الكلام دوت قبل كده. وفي شكل آخر من أشكال الفيكتور وهو نموذج التن اللي هو TEN، وده بيبقى عبارة عن شبكة من المثلثات الغير منتظمة بقدر أمثل بيها سطح الأرض في شكل ثلاثي الأبعاد. طيب لو جينا لاستخدام النموذجين، فالفيكتور داتا بيستخدم في تمثيل الظاهرات الغير مستمرة على سطح الأرض، زي توزيع المدارس، توزيع المستشفيات، توزيع نقاط الشرطة، يعني في توزيع الخدمات بشكل عام. وبرضه ممكن أستخدمه مع الطرق والسكك الحديدية والمباني السكنية وهكذا من ظاهرات. طب يعني إيه بيستخدم مع الظاهرات الغير مستمرة على سطح الأرض؟ يعني مش كل مكان على سطح الأرض أقدر ألاقي فيه الظاهرة ديت. بمعنى زي الصورة اللي قدامنا كده، لو عندي خريطة لتوزيع المطارات، هل الصورة أو الخريطة لازم يكون فيها عدد هائل من المطارات بحيث إنها تغطي كامل مسطح الخريطة عندي؟ أكيد لأ طبعا، الكلام ده مش معقول. وده بالظبط اللي بنسميه ظاهرة غير مستمرة، أي إن مش كل مكان على سطح الأرض بتظهر فيه الظاهرة ديت.
على العكس تماما من الراستر، فنموذج الراستر بيمثل توزيع الظاهرات المستمرة على سطح الأرض. زي درجات الحرارة، هل في مكان على سطح الأرض مفيهوش درجة حرارة؟ أكيد لأ. وزي كمان المناسيب، هل في مكان على سطح الأرض ملوش منسوب؟ محصلش. وكذلك الضغط، هل يوجد مكان على سطح الأرض مفيهوش ضغط؟ أكيد لأ. إذا فنموذج الراستر بيمثل البيانات المستمرة على سطح الأرض، يعني اللي بتغطي كافة مسطح الخريطة، وكل نوع من الاتنين وليه شغله. طيب لو جينا لمساحة التخزين، فنموذج الراستر بيحتاج مساحة كبيرة من الجهاز في تخزينه، أما نموذج الفيكتور فبيحتاج مساحة صغيرة من الجهاز في تخزين بياناته. طيب عندي هنا الراستر بيشيل نوع واحد من البيانات، يعني لو عندي راستر لدرجات الحرارة فالنموذج مش هيشيل بيانات غير لدرجات الحرارة بس. معنى كده إن أنا هحتاج راستر تانية تشيل بيانات الضغط لو عايز أشتغل على بيانات الضغط، وراستر تالتة تشيل بيانات المناسيب، وهكذا. يعني أنا لو عندي طبقة من النوع النقطة بتمثل مدن الدولة، فأقدر أخزن داخل الطبقة عدد لا نهائي من البيانات، زي عدد السكان، المساحة، عدد المواليد، عدد الوفيات، عدد العمال، وهكذا. فأنا أقدر أحتفظ بعدد كبير جدا من التفاصيل داخل نموذج الفيكتور. وطبعا الفيكتور ليه تحليلاته والراستر ليه تحليلاته. بينفع أحول بين النموذجين؟ في الحقيقة إن برامج الجي اس بتتيح إمكانية التحويل بين النموذجين، يعني أقدر أحول من النموذج الفيكتور للنموذج الراستر، وأقدر نموذج الراستر دوت أحوله الفيكتور داخل البرنامج. طيب الخلاصة إن الفيكتور بشكل عام بيحتوي على البيانات اللي ليها حدود محددة، زي الطرق والأنهار والحدود الإدارية. بيانات الفيكتور بتتميز بأنها بتحتفظ بجودتها ودقتها ووضوحها عند التكبير أو التصغير، يعني لما أجي أعمل زوم إن مهما أعمل زوم هلاقي الجودة عندي مش بتتغير، على العكس من الراستر اللي بيتأثر جودته بالتكبير، فهلاقي عندي كل ما أعمل زوم جودة الصورة بتضعف وبتقل، وبالمعنى البلدي بتاعنا الصورة بتبكسل. طيب إيه هي أمثلة البيانات الراستر عندي؟ زي الصور الجوية والصور الفضائية والمساحات الضوئية. فالراستر بتتكون من مجموعة من البكسلات أو الخلايا، كل منها يحمل قيمة لونية أو رقمية بتديني تدرج للألوان متعدد في الصورة. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا. لو حد عنده أي استفسار يسيبولي في الكومنتس وهرد عليه. أشوفكم في الدرس اللي جاي.